السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد اللي من درس الاتصال، وغيكون هو الفيديو الأخير. طبعا يقدر يكون هو الفيديو الأخير اللي غادي نتكلم فيه على لا فونكسيون arctangente. شنو هي لا فونكسيون arctangente؟ دالة قوس الظل، اللي هي الدالة العكسية ديال لا فونكسيون طونجونت. بما أننا تعرفنا سابقا على الدالة العكسية والشروط ديال أنه شي دالة تقبل دالة عكسية، فعرفنا مجموعة من الدول العكسية ديال لا غاسين كاغي، ديال لا غاسين كوبيك، ديال غاسين انيم. دونك دابا غنتعرفوا على الدالة العكسية ديال لا فونكسيون تريغونوميتريك طونجونت، الدالة المثلثية طونجونت. قبل ما نديرو هادشي غتشوفوا معايا هاد الشكل اللي كيذكركم بيان سور بلي فونكسيون تريغونوميتريك اللي هما اساسيين، اللي هما سينوس كوسينوس طونجونت. بيان سور هذا مثلا الا كانت عندنا هاد الزاويه تيتا، هذا افصول زاوي وهذا كيتسمى الافصول الزاوي، وهذا افصول منحني اللي من زيرو جوسكا هاد الزاويه هذه. اذا ما كتشوفوا معايا هنا هاد الزاويه السينوس ديالها كنديروا اسقاط على هاد المحور ديال الاراتيب، كوسينوس ديالها كنديروا اسقاط على محور افاصيل، والطونجونت كناخذوا هاد المستقيم وكنمددوه وكنشوفوا التقاطع ديالو مع المماس ديال الدائره اللي هو هذا. دونك الطونجونت هو هذا اللي بالاحمر. اللي عنده مشكله مع لي فونكسيون تريغونومتريك التمثيلات ديالهم ايتترا، يشوف واحد الفيديو اللي انا دايرو في لاشين ديالي اللي هو الكالكول تريغونومتريك ديال الاولى باك، فيه ساعه غتفهم العلاقات المثلثيه ايتترا. وما تحتاجوش يعني باش تعرفوا الشكل وصافي. بالنسبه للتمثيل ديال لا فونكسيون طونجونت، دابا خصكم تكونوا عارفين المعلومات على طونجونت. علاش؟ لاننا غنعرفوا لاغ طونجونت اللي هي الداله العكسيه ديال طونجونت. وبما اننا سابقا عرفنا انه كاين علاقه كاين علاقه ما بين الداله ودالتها العكسيه، كاين واحد الخاصيات مثلا عندهم نفس الرتابه متماثلين بالنسبه للمحور y ايكال x. كل هاد الخاصيات غادي يعاونونا باش باش نحددوا واحد لي بروبريتي على لاغ طونجونت، رغم اننا ما غنلقاوش التعبير ديالها شحال كتساوي. فهمتوا؟ دونك نلقاو دي ليميت ديالها، نلقاو فين معرفه مجال التعريف ديالها، كلشي انطلاقا غير من طونجونت. اوكي. دونك الداله طونجونت التي ناخذ نكتب لا فونكسيون طونجونت كما كتعرفوا. طونجونت ندير دو بوين معرفه من المجال يعني اساسا من المجال موان بي سور 2 بي سور 2. عفوا مفتوح هنايا لانه ما كاينش طونجونت ديال بي سور 2 موان بي سور 2، لانه هذا هو بي سور 2 مثلا. الطونجونت ديالو غنجيو نديرو التمديدات ديال هذا ما عمرو يتقاطع مع هذا لانه متوازين. بالتالي ما كاينش طونجونت ديال بي سور 2 ديال موان بي سور 2 وديال بي سور 2 موديلو دو بي ترديد دو بي، وديال موان بي سور 2 بترديد دو بي. دونك معرفه من هذا المجال نحو الصور كاينين في علاش لاحظوا ان هنايا كل ما الزاويه تحركات غتمشي بلوس لانفيني وغتمشي لموان لانفيني. دونك معرفه هي شاك اكس غتعطيه ليماج ديالو اللي هي طونجونت اكس. دونك الداله طونجونت كما كتشوفوا هنا من الطلاقه من التمثيل ديال هذا التمثيل ديال طونجونت في مجال موان بي سور 2 بي سور 2، وهادو غير ازاحات، عباره عن ازاحات. علاش؟ لانه الا شفتو هنا في الدائره المثلثيه، التوجيه ديالها بحال هكا داير، هذا هو عكس عقارب الساعه، هذا هو الاتجاه الموجب ديالها. دونك من زيرو حتى من موان بي سور 2 هنا نمشيو حتى نوصلوا من موان بي سور 2 حتى بي سور 2. هنا فين عرفنا هاد لا فونكسيون. كذلك ممكن نعرفوها في بي سور 2 موان بي سور 2. كذلك يمكن نعرفوها ماشي نو بي سور 2. هانت هادي بي سور 2، هادي بي، هادي 3 بي سور 2. الا مشينا بهذا الاتجاه 3 بي سور 2. دونك لاحظوا معايا يمكن نعرفوا مثلا طونجونس في المجال
بي سور 2 3 بي سور 2 كذلك نشوفوا هنا فوالا بي سور 2 3 بي سور 2 و 3 بي سور 2 عاوتاني 2 بي ماشي 2 بي عفوا 2 بي 3 بي سور 2 4 بي سور 2 5 بي سور 2 حيت زدنا هنا نقدروا نعرفوها من 3 بي سور 2 ل 5 بي سور 2 دونك كيف ما كتشوفوا واحد الدبانه دونك 5 بي سور 2 يمكن نعرفوها في هذا المجال 3 بي سور 2 5 بي سور 2 داكشي باش كنديروا هاد الازاحات ولكن اساسا كنخدموا حنا بالمجال موان بي سور 2 بي سور 2 فوالا هادشي اش كاين هنايا ازاحات ولاحظوا ان الداله طونجونت تزايديه قطعا ومتصله في المجال موان بي سور 2 بي سور 2 بما انها تزايديه قطعا ومتصله في المجال موان بي سور 2 سور 2 موان بي سور 2 بي سور 2 فإنها تقبل دالة عكسية دونك il est une bijection بأنها continue et strictement monotone strictement croissante donc elle admet une fonction réciproque donc tangente عندها دالة عكسية هذيك الدالة العكسية كنسميوها لاك طونجونت كنسميوها لاك طونجونت فوالا علاش كتسمى لاك طونجونت اوكي علاش كتسمى لاك طونجونت هادشي اللي بغينا نقولو هنا دونك لاحظوا هنايا ان هاد الزاويه تيتا ولا اكس اكس تقدروا نتاو هذا الاكس راه نقدروا نحطوا بلاصتو تيتا الطونجون ديالو هي هادي ها الداله العكسيه شنو غدير الداله العكسيه دابا هادي سمحوا لي بعد الداله العكسيه متفقين معايا على انها اكزيست كاينه دونك سميناها لاك طونجونت نقول لكم على سميتها لاك طونجونت لاك طونجونت لا arc طونجونت بوين بحال كنديروا اف هذه كتكون معرفه بما ان الداله الاكسيه تكون معرفه من ار نحو مون بي سور 2 بي سور 2 دونك الاكس ار فيغ مون بي سور 2 بي سور 2 فوالا علاش كيكونوا متماثلين انا غادي نجبد لكم التمثيل ديالها فوالا مزيان دونك كاين شاك دابا نقلبوا القضيه غتولي تشد هاد الطونجونت وناخذوا اكس يعني الاكس من هنا لهنا بحال دابا هنايا تكون عندنا حنا هاد القيمه وغادي نلقاو تيتا دونك الاكس وبالتالي فطونجونت هو هاد الزاويه لاغ طونجونت هو هاد الزاويه هادي فوالا ولا طونجونت داكشي كيتسمى قوس او قوس الضرب اوكي داكشي باش كتسمى بهذاك الاسم دونك اجيو نتعرفوا على الخاصيات ديال لاك طونجونت انطلاقا من طونجونت انطلاقا من داكشي اللي كنعرفوا على طونجونت نعطيكم دي بتي زيكزامبل بلا ما ندوزو للخاصيات بيان سور هادي كتشد بحال دابا هنا عندنا ايكغيك هاد طونجونت اكس هي الايكغيك هاد لاك طونجونت كدير الاكس ايكغيك غتعطيه اكس بما اننا كنقلبوا الادوار على حساب داكشي اللي قلت لكم يعني الداله العكسيه كنقولوا اف موان زين دو اكس ما كتجيش نقولوا اف موان زين دو ايكغيك لاننا ولفنا ان الفاريابل كتكون عندنا سميتها اكس داكشي باش كنقلبوا الادوار كتولي عندنا اخ طونجونت معرفه من الانترفال من ار نحو موان بي سور 2 وكي شاك اكس كتعطيه لا فالور ولا ليماج ديالو اللي هي كنكتبوها بحال هكا اخ طونجونت اكس صافي هذه هي لا فونكسيون اخ طونجونت ما عندهاش تعبير كنوطيوها هو كاخ طونجونت اكس ما عندناش زعما شحال كتساوي يمكن نعوضوا فيها ونحسبوا فهمتوا ولكن كاين دي فالور اللي هما معروف لاخ طونجونت ديالهم بحال مثلا عارفين حنا بلي طونجونت
طونجونت ديال بي الأربعة شحال هي واحد، لأن هي سينوس بي الأربعة كوسينوس بي الأربعة. المهم راه القيم المثلثية خصكم تفرجوا في داك الفيديو اللي قلت لكم ديال الكالكول تريغونومتريك، قلبوا عليه كتبوا كالكول تريغونومتريك زكريا بويشاهدة غيطلع لكم الفيديو في ساعة. بما أن طونجونت ديال بي سور 4 هي واحد، إذا لاغ طونجونت ديال واحد هي بي سور 4. العكس، هذا هو هذا هي الدالة العكسية أصلا. كدير العكس، كتشد لك الإيكغيك كتعطيك الإكس ديالو السابق ديالو. هذيك بي سور 4 هي كقيمة زعما معروفة هاد لا فالور، زائد أنه سمعوا معايا مزيان ديال تحتاجوها في التمارين. تبغيو تحسبوا لاغ طونجونت ديال شي عدد، بحال دابا مثلا اغ طونجونت ديال 5 بي سور 4 مثلا. اغ طونجونت ديال 5 بي سور 4 هذا خص هاد الزاوية اللي هنا تكون عندكم في المجال، خصها تكون في المجال نو بلاتي اغ طونجونت ديال طونجونت نو ماشي هادي. سمحوا لي ما خصنيش نديرها هكا. المهم غادي تسمحوا لي هادي زايده. بغيت نعطيكم واحد ليكزومبل ساعه. هذيك ملي كيكون عندنا طونجونت ديال شي قيمه، مثلا طونجونت ديال 5 بي سور 4، هاد الزاويه خصنا نشوفوا واش كاينه في هاد الانترفال في موان بي سور 2 بي سور 2. المهم خلينا من هذه، ماشي وقتها دابا، ماشي وقتها. دونك انا عطيتكم هاد ليكزومبل بحال دابا طونجونت بي سور 4 هي 1، دونك لاغ طونجونت ديال 1 هي بي سور 4 صافي. هذا كمثال. دابا نشوفوا لي ليميت. علاش دابا هنايا ليماج الصوره ديال موان بي سور 2 هي ار. علاش نزلوا هنايا طونجونت دقه. حنا غادي دقه حتى نعرفوا لاغ طونجونت، تعرفوا عليها مزيان. انطلاقا من طونجونت بي سور 2 نحو ار. علاش عرفنا هذه ار؟ حيت ار هي الصوره ديال الطونجونت، الصوره ديال المجال موان بي سور 2 بالداله طونجونت، وليماج ديال موان بي سور 2 لان الداله متصله. فوالا. وبما ان طونجونت ستريكتومون كرواسونت، دونك نطبقوا القاعده غتكون هي لا ليميت ديال طونجونت x quand x tend vers moins pi sur 2 à droite, ou la limite ديال tangente x quand x tend vers moins pi sur 2 ou le pi sur 2 عفوا à gauche. هادو انطلاقا من المنحنى راه باين انه لا x قرب للبي سور 2 à gauche كتكون النهاية بلوس لانفيني، والاخرى كتكون موان لانفيني. داكشي باش كنلقاوها هي موان لانفيني بلوس لانفيني. داكشي علاش اللي هي ار بيان سور. طونجونت غتكون لاغ طونجونت غتكون الاكس. دونك اش كنستنتجو؟ بما ان لاغ طونجونت هي معرفه من موان بي سور 2 لا عفوا هاد النهار سمحوا لي رانا دايخ، من ار فيغ موان بي سور 2 الوغ ليميت ديال ار طونجونت، ليميت في موان لانفيني ديال ار طونجونت اكس شنو غتكون؟ هي موان بي سور 2. الليميت الاولى ديال ار طونجونت هي موان بي سور 2، او الليميت الثانيه هادي مع سمالة البلوكات بحال هكا، ليميت بلوس لانفيني غتكون هي بي سور 2. دونك ليميت بلوس لانفيني ديال ار طونجونت اكس غتكون هي
pi sur 2. هادو دو ليميت امبورطونت خصكم تعقلوا عليهم لانكم غتستعملوهم في لي زيكزارسيس. اوكي، هاد دو ليميت مهمين بزاف. كاينه واحد ليميت اخرى اللي عطيها لكم سون ديمونستراسيون، غتعرفوا الديمونستراسيون ديالها من بعد باش نقراو الاشتقاق اللي هي الليميت هادي غير عقلوا عليها. كون x tend vers 0 ديال arc tangente x على x هادي إيكالا 1 كتساوي 1 بحال سينوس x على x وبحال طونجونت x على x. ساهلة باش تعقلوا عليها. ديمونستراسيون ديالها في الاشتقاق، درس ديال الاشتقاق. ملي غنعرفوا الاشتقاق ديال لاغ طونجونت حتى هو غنعرفوا الديمونستراسيون ديالها ان شاء الله منين جات. كنتي من العلاقه ديال الاشتقاق نقدر دابا نديرها لكم ولكن بلا ما نضيعوا وقتكم معاها. دونك هاد لي 3 ليميت سون امبورطونت. كاين واحد الخاصيات كان اللي نعطيهم لكم قبيله ولكن سهيت عليهم. اكتبوا من هنا نيت. فوالا خاصية ديال الدالة العكسية. بما انكم كتعرفوا ان اف غون اف موان 1 دو اكس كتساوي اكس. شنو هي اف غون اف موان 1؟ راهي اف ديال اف موان 1 دو اكس، راهي بحال. وكذلك اف غون اف موان 1 غون اف دو اكس حتى هي كتساوي اكس، يعني اف موان 1 ديال اف دو اكس. كذلك عندنا هاد القاعده هادي، عندنا لاغ طونجونت ديال طونجونت اكس، يعني كومبوزينا لاغ طونجونت مع الطونجونت كتعطينا اكس. ولكن هنا اكس فين كاين؟ بما ان الطونجونت هي اللي تابليكي عليه هي الاولى، دونك اكس كاين في الدومين دو ديفينيسيون ديال الطونجونت اللي هو دونك هادشي بور توت اكس appartenant à moins pi sur 2 pi sur 2. وكاين عاوتاني العكس ديالها اللي هي الطونجونت ديال لاغ طونجونت. دونك طونجونت ديال ارك طونجونت اكس هادي حتى هي كتساوي اكس. مي هنا لاغ طونجونت هي اللي مابليكي على اكس، دونك اكس خصو يكون في الدومين ديال لاغ طونجونت. هادشي بور توت اكس appartenant à r. اوكي، دونك هادو جوج خاصيات مهمين بزاف اللي غتخدموا بهم في لي زيكزارسيس. وهاد جوج خاصيات اللي وريتكم غيجيبوا لنا واحد القضيه اللي كنخدموا بها في لي زيكواسيون. اذا كان عندنا ارك طونجونت او لا طونجونت دو اكس ايغال y، بيان سور افيك اكس فين كاين هنا ف moins pi sur 2 pi sur 2. هادشي كيكافئ بلي y كيساوي شنو كيساوي x شنو كيساوي arc tangente y y avec y كاين في r هنا. منين جاتنا هادي؟ منين كيفاش انتقلنا من هاد ليكواسيون لهاد ليكواسيون؟ كيفاش؟ بكل بساطه ملي كتكون عندنا طونجونت اكس ايكال y، باش نخليو اكس هنا خصنا ندخلو لاغ طونجونت من هاد الجهه ومن هاد الجهه. دونك غتكون عندنا ارك طونجونت اكس ايكال ارك طونجونت y، يعني دخلنا ارك طونجونت هنا ودخلناها هنايا باش عطاتنا هادشي. هنايا على حسب الخاصيه اللي عندنا غتعطينا ارك طونجونت ديال طونجونت اكس هي اكس، وهنا غتبقى لنا ارك طونجونت y. اوكي، هادشي اللي كاين، وهي اللي لقيت بها فاش قلت لكم طونجونت ديال بي سو 4. طونجونت ديال بي سو 4 هي واحد. دونك ارك طونجونت
واحد هي بي سو 4 اولا بي سو 4 اللي هي الاكس في هذه الحاله هي ارك طونجونت ديال واحد. فهمتوا كيفاش؟ دونك هنا اغلب الخاصيات ديال ارك طونجونت تعرفنا عليهم. ودابا جا الوقت باش نعطيكم واحد ليكزامبل اللي كنت باغي نعطي لكم قبيله. هذه اعتبروها كوم اون غومارك، ملاحظه. هذيك التعبير ديال ارك طونجونت ديال طونجونت اكس ايكال اكس، راه اكس خصو يكون في موان بي سور دو بي سور دو. مثلا مثلا خدينا ارك طونجونت 5 بي سور 4. كما كتعرفوا 5 بي سور 4 ما كايناش في موان بي سور دو بي سور دو. شنو خصنا نديرو؟ هاد الاكس هذا خصو يكون كيساوي لقاو شنو كيساوي بترديد. لقاو كيساوي واحد ايكغيك بلس دو كابي. اوكي، بحيث هذا يكون كاين في موان بي سور دو بي سور دو. يعني لقاو الزاويه الرئيسيه، حيت 5 بي سور 4 ماشي زاويه رئيسيه، ماشي زاويه رئيسيه. الا رجعنا للدائره المثلثيه، درنا الدائره المثلثيه، لاحظوا معايا هانت هادي بي سور 2، هادي 2 بي سور 2، 3 بي سور 2 ياك، 4 بي سور 2، 5 بي سور 2. هادي راه 5 بي سور 2، ولكن ماشي الزاويه الرئيسيه. الزاويه الرئيسيه هي بي سور 2، هادي بلاصه ديال بي سور 2، حيت بي سور 2 هي اللي كاينه في هي اللي كاينه في المجال، هي اللي كاينه في المجال، وهي اللي كاينه في المجال موان بي سور 2 بي سور 2. واسمحوا لي انا خديت بي سور 2، عندي بي سور 4، ولكن ماشي مشكل، تسكون بها اكزامبل. الا جينا نهضروا على بي سور 4 غناخذوا هذه هي بي سور 4، يعني بي هي بي كتقسم على 4، هذه هي بي سور 4. دونك بي سور 4، 2 بي سور 4، 3 بي سور 4، 4 بي سور 4، 5 بي سور 4. هي هذه هي 5 بي سور 4. هذه باش نلقاو الطونجون ديالها خصنا نرجعوها للزاويه الرئيسيه. اوكي، خصنا نرجعوها شي زاويه رئيسيه. مثلا عندنا، بلاتي نوريكم، خصكم تلاحظوا واحد الملاحظه هنا، وهي ان هذه هي او بي سور 4 عندهم نفس الطونجونت. يعني اسمحوا لي ما خصناش نبينو هذه ماشي هكا، ماشي دو كابي وانما كابي. اوكي، كابي. علاش؟ لان طونجونت ديال اكس بلس كابي راها ايكال طونجونت اكس. طونجونت هي الداله الدوريه، الدور ديالها هو بي، يعني ما كتغيرش الا زدنا بي او نقصنا بي. حيت هادو هو المحور ديال الطونجونت. الا طولنا هاد الاخر نفس الطونجونت عندهم، نفس الطونجونت اللي هو هذا. دونك هادي خصنا نشوفوها شحال كتساوي بترديد بي. يعني هاد اللي كيكون عندنا هنا اكس خصنا نكتبوه على شكل ايكغيك بلس كابي. يعني كيفاش خصنا نديرو؟ خصنا نشدوه نبقاو نقصو منه بي حتى نوصلوا لواحد الزاويه اللي هي كاينه في المجال موان بي سور 2 بي سور 2. صافي، يعني هو 5 بي سور 4 غنقصو منه بي، شحال تعطينا؟ غتعطينا بي سور 4 نيشان، و بي سور 4 كاينه في المجال موان بي سور 2 بي سور 2. دونك نقدروا نطبقوا عليها هذه القضيه. وبالتالي فهذه شنو غتسوى؟ غتسوى ارك طونجونت ديال طونجونت بي سور 4. علاش؟ لان هذه، لاحظوا بما نقصنا هنا، فان 5 بي سور 4 راه هي بي سور 4
بلس بي بلس كا بي. هنا الكا هو واحد، يعني ناخدو هذا فوالا. حيت الطونجونت هادشي كاين لأن الطونجونت ديال 5 بي سو 4 هي طونجونت ديال بي سو 4 بلس بي، واللي هي طونجونت ديال بي سو 4. اوكي، على حساب هاد القاعدة. وبالتالي ار طونجونت ديال طونجونت بي سو 4، طونجونت بي سو 4 هو واحد، دونك سي ار طونجونت ديال واحد اللي هي بي سور 4 كما قلنا سابقا. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد القضيه هادي. بالنسبه للتمثيل المبياني ديال لا فونكسيون ار طونجونت، تلاحظوا انه متماثل مع ديال الطونجونت. ديال الطونجونت هو هاد الزرق كما شفنا قبيله، غيكونوا متماثلين بالنسبه لهذا المستقيم اللي هو المعادله ديالو y كتساوي x. لا بروميير بيسيكتريس. علاش كنديروا التماثل؟ لانه باش تكون عندنا الداله عكسيه بحال كنشدوا هاد المعلم كنقلبوه. دونك باش نديروا هاد القضيه نقلبوا البلايص ديال x و y كنديروا التماثل بالنسبه للمحور بالنسبه لا بروميير بيسيكتريس اللي هي المستقيم ديال المعادله y تساوي x. دونك الا درنا هاد القضيه لاحظوا التماثل بالنسبه للمستقيم غتعطينا لاغ طونجونت هي الاحمر اللي ممثله بالاحمر. ولاحظوا انها معرفه في ار، والصور كاين ما بين موان بي سيغ 2 و بي سيغ 2. فوالا هذا هو التمثيل المبياني ديال لا فونكسيون ارك طونجونت. كنتمنى تكونوا فهمتوا لاغ طونجونت ومازال تخدموا لي زيكزارسيس وديتو تفهموا اكثر. والسلام عليكم ورحمه الله. انتهينا من الدرس ديال الاتصال. الا زدت فيه شي حاجه نقدر نزيد شي حاجه اخرى ان شاء الله، ما عرف. المهم هادشي اللي خصو يتعرف راه درناه ولله الحمد.